مهما كان الجمهور المستهدف تاعك، حتى واذا كان عندهم نفس besoin ولا نفس المشاكل وعايشين نفس la situation، مستحيل تقدر تخاطبهم بنفس ال message. لازم كل واحد تخاطبه بال message اللي يناسبه على حسب درجه الوعي تاعو بالمشكل وبالحل. نقدروا نقسموهم ل quatre types. عندك 60% من الجمهور المستهدف تاعك، هدايا ما راهوش واعي بالمشكل اللي راهو عايش فيه وما راهوش واعي بالحل. automatiquement، tant que ماهوش واعي بالمشكل، ماهوش واعي بالحل، هدايا ما تقدرش تبيع له. درك باش تقدر تبيع له، لازم تخلق له محتوى éducatif اللي يوعيه قبل بالمشكل تاعو. مور ما يوعى بالمشكل تاعو، تخلق له محتوى اللي يوعيه ب les solutions اللي كاينين باش تقدر ت proposer له المنتج ولا الخدمة تاعك كحل. عندك ال type ال deuxième، تلقاه واعي بالمشكل بصح مازال ما حوسش يبدا يوعى ب la solution. donc هدايا problem aware، solution not aware. هدايا tout simplement تعاود تحمق له على المشكل اللي راهو واعي به باش ت attirer ه، ومن بعد نبدا نوعية بالحل. يقدر ياخذ لي 15 jours، يقدر ياخذ لي سمانه، ça dépend type تاع l'audience و ça dépend l'industrie اللي راك تخدم فيها، باش تقدر من بعد كي توعيه مليح ب la solution وتخلق له الحاجة والرغبة المنتج ولا الخدمة تاعك، تما تقدر تبيع له. عندك type troisième، هذا تلقاه واعي بالمشكل وراهو في l'étape يحوس يوعى بالحل، راهو في مرحلة البحث عن المعلومات اللي تقول له كيفاش يحل المشكل هذا. اللي قبله ما كاش مقلق باش يحل المشكل، دوكا لا لا، السيد راهو يحوس على des solutions باش يحل المشكل تاعو. هذايا راح نخدم له محتوى مخالف، ما نسحقش نوعية بالمشكل ولا نحمق له على المشكل، parce que خلاص راهو في l'état انه يحوس على الحل. نبدا نعطي له، ن éduquer فيه، نعطي له معلومات اللي يخليوه يوعى مليح ب les solutions اللي كاينين وكل solution كيفاش تقدر تفيدو à travers محتوى، un contenu éducatif. من بعد نروح نهضر له على المنتج تاعي. ال type ال quatrième اللي كاع نحبوه، اللي تلقاه يبعث لك message sur place، répond، يبعث لك message sur place، يشري عليك. هذايا تلقاه واعي مليح بالمشكل، واعي مليح بالحل تاع المشكل تاعو، واهم حاجة واعي بالمنتج تاعك اللي راك تبيع فيه. هذايا c'est مازال ما لقاش برك ال produit منين يشريه، من عند brand اللي يدير فيها confiance وبال prix اللي يساعده. وهنا راح يكون le rôle تاع ال brand ديالك، c'est que تخلق الثقة هذيك مع هذاك l'audience هذيك باش يشري عليك ولا باش ت targeter هم اكثر. donc لهنايا وقتاش نقولوا باللي ال brand راهي في الطريق الصحيحه؟ ماشي كي تخدم على ال type الاولاني ولا تخدم على ال type ال quatrième، c'est هي كل type تعرف كيفاش دير له محتوى يناسبه وتنقله من مرحلة لمرحلة.